السلام عليكم الناس متتبعين قناة بيرود الحدقة، مرحبا بكم في قناتي اللي هي قناتي وقناتكم. البنات درت واحد البيتزا اليوم وبغيت نشاركها معكم والناس المتتبعين ديالي البنات والولاد، كتخلوا لي ال commentaire الزوينة، شكرا لكم بزاف والله يجازيكم بخير. عواشيركم مبروكه، تعيدوا ان شاء الله وتعاودوا، الله يدخل علينا وعليكم هذا الشهر بالصحة والسلامة والعافية والرزق يا ربي امين. وباش ما كتمناو لجميع المسلمين الخير وباش ما كتمناو. اللي هاد البيتزا راها ساهله. هنا في المقلاه البنات، هنا جبت المقله ودرت فيها واحد البصلات اللي هما شلطتهم شكل طولي. هاد البصله البنات انا راني هنا شوية د البزار شوية ديال الزعتر مليحة. هادشي باش كنحتاجو التشحار ديال البصله والفلافل، شوية د الزيت البلدية. ايوا ندوز نشحر هاد البصيله، ايوا نتلاقى معكم من بعد البنات. هاد البيتزا انا واجدة عندي دايراها في الفريغو، وقت ما بغيتها تنجبدها. هنا البصله راها تسوطات لينا، وغندوز ندير على هاد الفلافل الحمراء والخضراء، وكيجيو عاطين واحد الريحة واحد اللذة يا سلام. وتتوما الحادقات نوضوا اللي وجدوا دائما البيتزا وديروها في ال congélateur، وقت ما بغيتوها كتلقاوها واجدة. وقت ما تشهيتي البيتزا تلقاي ملي تكون عندك العجين ديالها موجود، وقت ما بغيتيها تنوضي تحضريها. هنا كتسوط ليا هذيك الفلفله ساليناها. هنا درت واحد المطيشه، والمطيشه ديال الحك زدت عليها واحد المعلقة، ودرت عليهم شوية البزار شوية مليحة زيت بلديه الزعتر. هادشي باش شحرت هاد les pâtes باش هنا كندوز نوزعها عليهم كاملين. هاد الصوص ديال المطيشه كندوز نوزعها عليهم كاملين. صافي ساليتهم. هنا غنبدا الطون، غنبدا ندير الطون هو الاول، حيت قطرت منه داك الزيت ديالو. ندوز نقطعو شوية بالاصابع ديالي باش نوزعو فوق هذيك البيتزا. ايوا هاد البيتزا البنات راها كتجي ما شهيتكم فيها، وكتجي لذيذة بزاف وزوينه الا كانت عندك العجين ديالها طايب واجد، راه وقت ما بغيتيها كتوجديها. وانا تنشكر الناس كيتابعوا القناة ديالي وكيخلوا لي ال commentaire زوينة البنات وولاد، الله يجازيكم بخير، الله يرحم لكم الوالدين، الله يكبر بكم والله ينوركم وينور طريقكم. هنا بعد ما ساليت داك الطون غادي ندير الفلافل نوزعها كاملة فوق هذوك البيتزات. وهاد البيتزات البنات منيتكم لو كنت حدايا وتاكلوا منهم، ما شهيتكم فيهم كيفاش كيجيو رطبين بحال ديال المطاعم او حسن. والحاجة ديال الدار صراحة الله راه كتجي حسن من كل شيء. ايوا هنا كندوز هذيك الفلافل نوزعها كاملة فوق هذوك البيتزات ديالنا. هنا ساليتهم، كندوز كاع ديك الجهة اللي كيبان ليا باقا ما فوق مناش الفلفله كندوز نغطيها. هنا ما درتش فيهم البنات وما ندير فيهم لا زيتون لا خضر لا كحل. صافي درت الطون مطيشه والفلافل والبصله. هنا ساليتهم. غنجيب عندي موتزاريلا البنات هي اللي غادي نديرها ان شاء الله. صافي غندوز نحلها. هنا حليتها وغنحكها فوق هذوك البيتزات ديالنا، كنحكهم بشكل طولي، ما كنردش الحكة ونديها ونجيبها ما كتجيش مزيانه. كنحكهم فوق الحكاكه الرقيقة ماشي الغليظة باش كيجينا معلكه ديك البيتزا. هنا حكيت عليهم كاملين، ما بغيتش نطول عليكم الفيديو. والعجينه البنات راني حاطاها في القناة، راني ما حطيتش لكم العجين ديال البيتزا، راني عندي في القناة، اللي بغى العجين ديالها يدخل القناة راه موجودة. وراه هذه هي العجينة اللي عندي في القناة، هي هذه اللي حطيت معكم اليوم. انا درتها وبغيت نشاركها معكم. وشكرا الناس كيتابعوا القناة ديالي، وعيد مبارك سعيد، والله يدخلوا علينا وعليكم الصحة والسلامة. هنا البنات ساليتها، خرجتها من الفران راني ندخلها صافي، راه كيذوب لينا هذا الفرماج صافي، ونخرجها منه. شوفوا تبارك الله كيفاش كتبان لكم معلكه. ايوا البيتزات البنات اللي شاركت معاكم هما هادو اليوم، نتمناهم يعجبوكم وتجربوهم. الا جربتوهم ما تنسوش تخلوا عليهم ال commentaire، واللي ما فاعلش في القناة يدخل يتفاعل، وفعلوا الجرس راه غيوصلكم كل جديد مني ان شاء الله. انا كنحط لكم الوصفات الساهلين. ايوا هذا هو الطبق النهائي البنات، والى عجبكم ما تنساوش تخلوا لي j'aime. شكرا لكم، abonner و j'aime j'aime j'aime، وشكرا لكم بزاف. وانا مشهيتكم فيهم كي جاو البنات، راه ما شاء الله تبارك الرحمن، راه زوينين بزاف بزاف وبنانين ولذاذين ورطبين. قال لي نقول لكم الصحة والراحة وشهيه طيبة.